هذه الجمعة وأيضا تكاتف بناء النهضة في هذه اللقطة الجميلة اللي شاهدناها. التجمع هذا إن شاء الله حيكون مستقبل لنادي النهضة ويرجع لعصره القديم، العصر الذهبي. زين؟ العصر الذهبي القديم. بس العصر الذهبي يحتاج إلى دعمكم وحضوركم وزراء. وهو هذا اللي بيكون، يعني احنا بنكون متواجدين معانا مع لاعبين الجدد الآن إن شاء الله، وبوجود عيسى حمدان وبوجود خالدين وبوجود الزوري عنبر جاسم إن شاء الله بنوقف معاهم بإذن الله إن شاء الله. طيب مطر من أقدم أنت ولا عيسى؟ لا عيسى أقدم مني طبعا. عيسى أقدم مني طبعا. كم سنتين ثلاث؟ لا كثير أستاذي هذا. أستاذ عيسى إيش رأيك؟ أول شيء عطنا عن هذا اليوم شلون تشوفه؟ والله بعد طبعا الجماعة كلهم قالوا بما فيه الكفاية، لكن هذا هي فعلا لم الشمل، وإن شاء الله أن نكون من ابتداء من هذه الليلة أن نحن نواصل كلنا تكاتف مع مجلس الإدارة واللاعبين والجهاز الفني اللي جاي إن شاء الله، وإن شاء الله بتكاتفنا هذا نجعل إن شاء الله من الفريق له دعم قوي للمنافسة على الصعود للدوري الممتاز. سؤالي اللي سألته مطر، يعني أنتم كلاعبين قدماء، مطر جوهر عيسى حمدان وغيرهم من اللاعبين، أين أنتم عن دعم الفريق تواجدكم؟ والله الحقيقة أنا متواجد دائما، وقد يكون مجلس الإدارة على علم، إنما الإخوان تعرف مشاكلهم في الدنيا، وإذا كان طبعا ممكن يعني نحط شيء من الملام على الإدارات السابقة أنهم ما كانوا يدعون الإخوان، أو الواحد شوي ياخذ بخاطره، لكن الآن هم شوف بمجرد ما أعلنوا عنها كلهم تواجدوا وحضروا إن شاء الله. توفيق مطر جوهر. في حاجة بقولها الآن، صعود نادي النهضة. لحقتوا مطر أول سنة لحقتوا على التلفزيون أول ولا لسه؟ لا لحقنا على التلفزيون كثير. لا أنا أتكلم عن مطر جوهر. إيه لحقنا على التلفزيون. مع ترابي؟ أيوة أنا أقول الآن صعود النهضة للدرجة الأولى إن شاء الله، وصعود النهضة للدرجة الممتاز الآن في المنطقة الشرقية بتحيا الرياضة وبتحيا المنافسة، زين، وبترجع الرياضة حقيقة في المنطقة الشرقية.